يا ابو الصحاب، عامل ايه؟ يا رب تكون كويس. قبل ما ابدا الفيديو حابب اشكر اخواتي اللي ساندوني امبارح بالكومنتات بتاعتهم وباللايكات وكلامهم ودعمهم، بجد شكرا ليكم. وانا متاكد بعد فضل ربنا علينا طول ما انتم في ظهرنا هنفضل مكملين. ابنكم الشكاير القناه مش هقول اسمها حتى كمان، يعني فعلا بوظت ربح الفيديو زي ما انت شايف. ده اللي وصل على ربح الفيديو اللي فات، بس عادي مش مهم، احنا مكملين برضك بعد فضل ربنا بيكم وهنفضل مكملين. فشكرا ليكم على التفاعل بتاعكم وكلامكم الجميل. هطلب منك حاجة بقى علشان دي سياسات اليوتيوب، يعني شير الفيديو ده، شيره بقى على صفحتك على الفيسبوك، على جروب في الفيسبوك، شيره بقى في اي حته. بعد كده ابقى امسح التشهيره علشان بس يبان ان في ناس مهتمه ان هي تشير فيديوهاتنا وتتفرج علينا. فيلا بقى يا اصحاب نخش في الفيديو بتاعنا علشان العدد بقى في الليمون. هي ديت صفقات نادي الزمالك اللي هنبدا بقى الموسم. يا لهوي. لا ومش بس كده بالصحاب، بيقول لك ان زيزو بس الايادي علشان يرجع تاني نادي الزمالك. شويه تصريحات وشويه اخبار. معانا فيديو مهم، ما ينفعش تمشي تجري تسيب حته لا، كمل معايا الفيديو لحد النهايه يا ابو الصحاب، من اول الفيديو لحد اخر الفيديو. وما يظهر لك اعلان استمر اقعد اتفرج عليه، خش على الاعلان علشان بجد يعني الحركه دي اذت القناه شويه يعني يا ابو الصحاب. فبطلب منك ايه، تتشجع معايا الفتره دي، فتفاعل معانا بلايك، واللي لسه ما اشتركش في القناه اشترك في القناه وفعل الجرس عشان اي فيديو انزله يجي لك اشعار بيه. وما تنساش برضك يا ابو اصحاب في الكومنتات تصلي على حبيبك وحبيبنا جميعا، وبرضك ندعي لاخواتنا يعني ربنا يفك كربهم ويصبرهم. يلا نبدا، يلا نبدأ. ونبدا باول موضوع معانا يا ابو الصحاب. صفقات نادي الزمالك رسميا شبه خلصت. الزمالك اعلن عن 8 صفقات رسميه، تعالوا نعرفهم. المهدي سليمان، احمد شريف، عمرو ناصر، ادم كايد، شيكو بنزا، احمد ربيع، محمد اسماعيل، عبد الحميد معالي. كده معانا 8 صفقات. انت رايك ايه في الميركاتو ده يا خفاجه؟ من وجهه نظري ميركاتو ضعيف جدا لنادي الزمالك كاسماء. ربنا يوفقهم ويكسروا الدنيا معانا، وهنيجي لتقديمه محمد اسماعيل عشان فيها اسقاط وعجبتني قوي. بس المهم هنا، انت شايف ان الصفقات دي قصد الفرق اللي انت بتواجهها الفتره الاخيره، بعيدا كمان عن الاهلي وبيراميدز اللي هو المصري اللي هو سيراميكا اللي هو البنك. انت شايف كمان الصفقات اللي انت جايبها دي هم مش بيجيبوا على منها؟ يعني المصري مش بيجيب صفقات على منها اصلا كمان. يعني ما انتش واخد بالك، ما انتش واخد بالك ان كم الصفقات اللي انا جبتهم الثمانيه دول كنت ممكن اوفرهم على 4 اوفرهم على 3. يعني انا جايب مثلا احمد شريف وعمرو ناصر، 2 مهاجمين. طب ما انا عندي ابن الكومش مش عايز يمشي قصافه، وعندي ناصر منسي، كنت اجيب واحد كواليتي جامد لغايه ما نغور سيف قصافه بس، وتبقى وتجيب واحد وينج والتاني برضه وينجين وخلص. بس 3 تقال بس. ده اللي انا قلته كذا مره. فماركاتو ما انتش عارف انت داخل على ايه، يعني زي البطيخه كده. ما السنه اللي فاتت لما جبنا 10 صفقات اللي مكمل معانا محمد شحاته والباقي فين ما اعرفش. محمد شحاته لسه بنقول هيقدم يعني، فاهم، لسه جاي. فالصراحه لحد دلوقتي يا ابو الصحاب مش مقتنع بصفقات نادي الزمالك، وتقييمي ليها هديها 6 من 10. ده تقييم حلو على فكره. 6 من 10 ليه؟ علشان انت عرفت تجيب صفقات. انت في اوقات يعني بأزمة مالية وقفل كده ما كنتش بتعرف تجيب صفقات، فانت جبت صفقات. بس ليه 6 من 10؟ عشان ما فيش يعني صفقة سوبر بكل بساطة تيجي ابقى عارف وواثق. مش لسه هتيجي تقول لي هننسجم هيتطور هيجي يلعب بن شرقي من اول مباراه مع الاهلي، يلا زيزو من اول مباراه مع الاهلي، يلا مش عارف مين مع مش لسه هتيجي تقول استبروا عليه موسمين. كل الصفقات دي كلها هنقول عليها نستبر عليه 8 صفقات هنقول عليها كده نصيا في المباريات بتاع الدوري استبروا عليه. لسه هيتسجموا، لسه ما فيش صفقه تقدر تقول عليها تعتمد وتشيل يعني شويه من اللي هيحصل مع نادي الزمالك في المباريات اللي جايه في الدوري. وانا لو وقعت مباراه في الثانيه خلاص انسى دوري. علشان الناحيه الثانيه في سفاحين قاعدين مركزين، اللي عايز الدوري واللي عايز يوصل دوري الابطال واللي عايز كمان يبقى من السبعه الاوائل. يعني في بدايه الدوري هتلاقي كل الفرق شد اسنانها وعايزه مش عايزه تنزل في ال 14، واللي عايز ينافس على الدوري. فانت ماتش في تعادل في تعادل في خساره في البدايه كده ولسه هنقول نتاقلم، مع السلامه الموسم باظ. وانا بحذر من دلوقتي، يا ريت في الصفقات اللي جايه في تحركات تاني لنادي الزمالك. يا ريت يا عم جون في صفقتين نتحرك فيهم تقال يشيلوا معانا الفرقه، علشان الموسم اللي جاي انا شايفه ضباب موسم ربنا يكون معانا فيه. انا بحذر من دلوقتي وحذرت كتير من زمان، وهنشوف مين اللي في الاول والاخر وجهته صح. انا بقى صاحبي النهارده لتقديمه
محمد اسماعيل، وبالنسبه لي دي احسن تقديمه في صفقات نادي الزمالك من وجهه نظري، يعني ليا خفاجه علشان بكل بساطه احنا جايبين مدافع، وتخيل بتجيب له بقى شريط قدامه من افضل مدافعين نادي الزمالك، كابتن اشرف قاسم ربنا يديله الصحه ويقومه ويشفيه، يعني يجيب شريط قدامه كده لمدافعين نادي الزمالك. ومش بس كده، اللقطه الاهم او الاسقاط الاهم، ويا ريت نفضل جازين في الحته دي وتعرف ان النادي ده مش هقول عدو ليك، مش عايزك تبقى موجود. بيراميدز، الصوره اللي انت شايفها قدامك دي حصلت بالفعل. الصوره تيشيرت نادي الزمالك، تيشيرت اللون بتاع بيراميدز السماوي الازرق ايا كانت اللي هم بيلبسوه، اتشال اتلقح، بلبس تيشيرت نادي الزمالك. ليه الاسقاط ده للناس اللي مش عارفه؟ قلت لك من فتره بيراميدز دخل على الخط عشان عايز محمد اسماعيل، فاكر ولا لا؟ ده مش بس كده، المعلومه الجديده ان كان عرض بيراميدز اكتر، بس محمد اسماعيل تمسك بنادي الزمالك، وكان جون ادوار اتفق مع رئيس يعني زد، كان يعني هما كلمه اتفقوا، سعر بيراميدز كان اعلى بس الديل راح للزمالك بسبب محمد اسماعيل اختار نادي الزمالك. ايوه كده، التيشيرت ده عايز النادي ده تشوفه ترميه بظهر ايدك، ما تفكرش في كده، ولا تفكرت تحط ايدك في ايده، ولا نادي ده مش هقول لك عدو، هو مش عايزك، فانت راخر ما تبقاش عايزه، تتعامل معاه بالاسلوب ده. تقديمه بجد عظمه، تعظيم سلام، هديها 9 من 10 على تلقيحه التيشيرت ده. عايزك تشوف النادي ده هو اللي بيغطي على تنيك، حاطط الصوره دي في وشك. ولا الخبر اللي بعد كده علشان لما اقول حاجه تصدقها، الوقت اللي بيثبت كلامي صحيح ولا لا، معلوماتنا صح ولا لا. كابتن احمد شوبير زي ما انت شايف قال لك بيراميدز دخل في مفاوضات مع احمد عبد القادر. قايل لك من امتى؟ قايل لك من امتى اي صفقه انت داخل فيها السيزون ده بيراميدز داخل فيه؟ حامد حمدان الصفقه اللي واقفه بيراميدز داخل فيه، والمسؤولين في نادي الزمالك عرفوا ان هم بيخشوا من الكلام ده كله، فقصدوا التلقيحه بتاع او الاسقاط بتاع بيراميدز للتيشيرت يترمي. اتمنى بقى نستمر على كده، ان ده مش هقول لك عدو والكلام ده نادي عايزني ابقى وش في الطين، فلا اتعامل معاه بنفس المبدا. عايز مصلحه لمصلحه، عايز صفقه منك يبقى برقم كذا، انا عايز صفقه برقم كذا، ونقف كده ونتعامل معاهم بنفس المبدا. زي ما انت بتتعامل مع ده، انت بتتعامل مع الاهلي اي حاجه، يلا ده هو اللي عمل اي واحد عطس في الاهلي ده هو اللي سببه. فيا ريت تتعامل بقى مع الكيان ده، النادي ده، بنفس المبدا، ان هو نادي مش عايزك تبقى موجود. ونيجي بقى للموضوع اللي بعد كده، وموضوع ليس له علاقه بكره القدم، ولا ليه علاقه بكره القدم. تصريحات بتتقال لحد اللحظه ديت، ودول كان يعني مش هقول لك مسؤولين، ده كان رئيس اتحاد كره القدم بتاعنا الاستاذ عمرو الجلاني. تعال نسمع التصريح ده علشان فيه اسمع. بتشوف ان شيكابالا كان ممكن يبقى موهبه عالميه؟ طبعا شيكابالا ما جاش زيه مصر. شيكابالا هو اسطوره الكوره الوحيده في مصر. الوحيد اسطوره الكوره الوحيده في مصر. طبعا محمد صلاح. يعني لا محمد صلاح موضوع تاني، محمد صلاح ما لعبش في مصر. شيكابالا لم ولن يتكرر على مدى ازمانها، انا ما شفتش حاجه جديده. ده كان رئيس اتحاد كوره سابق، رغم ان هو زملكاوي ايا كان انتمائه ما عنديش مشكله، بس فكره انت تبقى رئيس اتحاد كوره سابق وتتكلم، انت بتوحد، يعني انت عارف ان انت بتقول لي شيكابالا، وكل الناس عارفه انا بحب شيكابالا، كل واحد عارف وجهه نظري في حته شيكابالا دي، بس فكره انت تقول اسطوره الكره المصريه الاوحد، فانت بتغلط في الكل، انت بتغلط في الكابتن حسن شحاته، بتغلط في الكابتن الله يرحمه الكابتن حمد امام وحازم امام وابو تريكه والخطيب الاوحد، وانت كنت رئيس اتحاد كوره، انت فاهم المعنى وفاهم التصريح عامل ازاي. طبعا ما نختلفش على موهبه شيكابالا، بس فكره ان انت عايز تكبر من شيكابالا وتقول الاوحد، لا انا بحب شيكابالا والله، بس فكره ان شيكابالا الاسطوره الاوحد، لا ده في اساطير كتيره، شيكابالا ممكن يبقى بعدهم بالترتيب كمان، مش يبقى في الاول. فالصراحه تصريح غير موفق من الاستاذ عمرو الجنايني، عشان ما ينفعش يتقال من مسؤول كان سابق رئيس الاتحاد، عيب، حتى لو انت زملكاوي، حتى لو انت بتحب شيكابالا، مفيش حاجه اسمها الاوحد، تقول من ضمن اساطير كره القدم، ما حدش هيقول لك حاجه، من ضمن اسطوره نادي الزمالك، انت بتخصصها النادي، ما حدش هيقول لك حاجه. الفكره بس ان انت كنت رئيس يعني اتحاد كوره سابق، ما ينفعش تقول التصريحات. والاوحد انت بتغلط في انديه بقى، يعني ما انت قلت الاوحد انت شخصنتها، قلت هتغلط، انت كده بتغلط في اساطير في انديه، فطبيعي ممكن كان اي حد دلوقتي يطلع يرد عليه ويبقى معاه حق، عشان في الاول والاخر كل واحد اي حد في الاسماعيلي يقول لك ازاي الاوحد، في الاتحاد، في المصري، مش هقول لك في الاهلي، في
عيب تقول الاوحد. انا شايفها يعني تصريح غير موفق. حتى كمان يا صاحبي قال بعض تصريحات تعالى نشوفها ونرد عليها، عشان شايفها من بعض الاستفزاز. تعالى زي ما انت شايف التصريح اللي قدامك بيقول لك في لعيبه زملكاويه كتير في الاهلي بس سايبينهم ياكلوا عيش، مش هنقول اسماء. ايوه يعني عندنا ما كانش فيه عيش، ولا كنا بناكلهم ايه، ولا ما كناش بناكلهم اصلا؟ يعني هم راحوا الاهلي ياكلوا عيش، ولا هم اصلا كانوا في الاهلي؟ انت عايز تقول يعني ان في زملكاويه بيلعبوا في الاهلي؟ طب ما هم كانوا عندك، طب ما معروفين ان هم كانوا زملكاويه وبيبصوا الشعار، راحوا لمكان بياكلهم عيش. انت قلت هو بياكلهم ماما، احنا كنا بناكلهم ماما؟ ما كناش والله. والفلوس بتاعتهم لسه في القواضي. زيزو نفسه، انا عارف ان انت كنت عايز تكسف الجبهه، بس اعتقد ان الجبهه ما كانتش موجوده وانت بتقول التصريح ده. والتصريح اللي بعد كده انيل بقى، وتصريح لازم نقف عنده. التصريح بيتكلم عن زيزو. يعني زيزو جه عندي في البيت قبل انتقاله للاهلي ب3 ايام. قال لي بنفسه انا مش عارف انا عملت كده ازاي، كل ده بسبب الاغراءات الماديه، ارجو رجوعي. يعني اتحايل على الاستاذ عمرو الجنايني اللي بيقول له والنبي رجعني. لكن طبعا رفضنا، لان هذا لا يقبل في نادي كبير بحجم نادي الزمالك. يا سلام، يعني زيزو جه بس ايدك ومعلش رجعوني، وانا ايه اللي عملته ده؟ انت كنت بتقول معاك اثباتات بالموبايل، ما كنت تطلع سكرين عادي، يا فيها ايه يعني؟ طلع سكرين واثبت بالكلام ده، اثبت ان هو زيزو جه قاعد معاك وقال لك ابوس ايدك، وانت رفضت ان ما انتش عايز زيزو. كالعاده في المواقف اللي زي دي بقول لك نشغل اللي ربنا خلقهن نميز بيه ده. فخد نفس نشغله. الكلام ده واقعي؟ الكلام ده مش واقعي يعني لكذا سبب. ان انت فكره ان زيزو يجي يتحايل عليك وما تعرفش تخلص فيه وتقول له لا وبتاع. زيزو كان كل اثنين وخميس بنتحايل عليه. زيزو في نادي الزمالك كان بيجدد بالسنتين 2، تخيل في الاهلي جدد 5 سنين، يعني هم 4 سنين والخمسه يعني بالاتفاق ما بينهم. ففكره ان انت زيزو يرجع لك يقول لك معلش وبتاع، يعني دي فكره شايفها مش مطروحه. وحتى كمان لو مطروحه وحصلت، ايه الافاده او ايه المعنى فكره ان تبين ان زيزو ندمان؟ ما هو ندمان ازاي وراح يمضي للاهلي 5 سنين؟ ده كان بيمضي عندنا احنا سنتين، يعني مش فاهمها. فهو رايح للاهلي باقتناع. ما هو لو كان عايز مبالغ كبيره قوي، ما تقنعنيش الاهلي اداله زي ما هيديله في الخليج، ما تقنعنيش. زي ما قلت لك عقد الراتب بتاع زيزو لا يتخطى 30 مليون. الاعلانات وشركه الكره والكلام دي مش بتاعتي انا، ده الاهلي علشان ناجح وفر شركه الكره تدي مبالغ براحتها بقى وتشيل اعلانات وهو يعمل لها اعلانات، فهيعرفوا هم يسيستموها. اما كنادي لا يتخطى 30 مليون. ففكره ان انت عايز تقلل من زيزو مثلا، يا عم ده كان عايز يرجع وما كانش عايز يرجع، خلاص صفحه واتقفلت والراجل اختار النادي الاهلي باقتناع كمان. فيا ريت نشيل من مخنا بقى حكايه زيزو دي خالص، والراجل توكل على الله مشي خلاص وليه فلوس عندنا وهيرفع علينا قضيه ونشوف هو ليه مستحقات قد ايه. ابوه طلع قال لك لا ده هم 82 مليون، يعني هو ليه 82 مليون واحنا في الزمالك بنقول 11، وبسبب غياباته هيتخصمهم كمان. فالقضيه لسه ماشيه. فيا ريت بقى نسيبها قواضي ولا نذكره ولا هو يذكرنا ونريح دماغنا ونقفل الموضوع ده، عشان بجد حسيت ان زيزو عامل لنا قلو في دماغنا. يعني والله مش بهزر، يعني لما تلاقي لاعيبه سابقين زيزو مش عارف ناس كانت مسؤوله في نادي زيزو مش عارف، وتقعد تتكلم تاني على زيزو ده يبين اللي احنا عندنا قله من زيزو. حتى كمان الصفقه اللي احنا داخلين فيها اللي هي صفقه احمد عبد القادر، يعني الكابتن خالد الغندور بيقول صفقه تاريخيه، كاتب كده ده احنا هنجيب صفقه تاريخيه من نادي الاهلي تاريخيا، يعني انت فاهم. وكان بيقول قبلها من يومين باصوبه كابتن جمال عبد الحميد. يعني انت هنسمع الفيديو ده ونعقب، اسمع بس. ممكن تكون هي دي الصفقه لا اللي اقوى من لا زيزو. ما اقدرش اتكلم عليها ان هي صفقه لان ما حصلتش، انا بقول لك والراجل على قوه النادي الاهلي وعلى ذمه النادي الاهلي. يعني احمد عبد القادر اقوى من زيزو؟ ما برضك يعني يا جماعه ما تحترموا المشاهد. يعني انتوا شايفين ان احمد عبد القادر اقوى من زيزو؟ بانهي منطق؟ احمد عبد القادر لاعب كويس وانا عايزه في نادي الزمالك، بس انهي منطق ان هو اقوى من زيزو؟ او انت لازم تسموها صفقه تاريخيه، صفقه السوبر. انا عارف يعني. تخيل لاعب الاهلي، يعني الاهلي نفسه مش عايز يبقى موجود في السكواد وعايز يبيعه علشان في كثافه كتير في مكانه، وشايفين ان في افضل اللي هو بن شرقي تريزيجيه، عندك زيزو الشحات، طبعا دول افضل من عبد القادر بالفعل. الاسماء دي افضل من عبد القادر مش محتاجه كلام. بس فكره اللي انت تقارنها بزيزو افضل من زيزو ده عيب. يعني عبد القادر مثلا في سنه واحده السنين كلها اللي لعبها مع النادي الاهلي خد هداف الدوري،
كان اكبر اسيستات للنادي الاهلي، يعني كان لاعب كويس، ما قلتش لا، بس بالنسبه لمقارنه بحسين الشحات، لا حسين الشحات افضل من عبد القادر. زيزو طبعا يفلقوا كذا مره، زيزو خد 3 سنين ورا بعض، كان من السيزون بس الاخير اللي كان وحش فيه. زيزو لا مستوياته كانت ثابته. عبد القادر كان فين وفين يلعب لك مباراتين كويس فعلا مع الاهلي ويقوم مريح شويه. ده عبد القادر لاعب كويس، لاعب كويس، بس فكره انت تحطه في مجال ان هو زيزو، ما هو ده كارلو بقى، ده اللي انا قصدي. زيزو عامل لنا كارلو، ما انسوه يا جماعه، مشي وخلصت وخلاص، القضيه بتاعته كمل بقى ياخد فلوس وناخد فلوسنا بتاعته، مش انسوه بقى من دماغكم، مش اي حاجه لازم ده هتبقى صفقه القرن عبد القادر دي، ده مش عيب يعني. في مشاهدين بتتفرج على ما ينفعش تنزلوا بالعقول كده. فكره ان نبينوا اللي احنا محروقين قوي من زيزو، يا عم اللي مشي ما في كتير مشيوا. ونيجي بقى للاخبار السريعه والصحاب. بس انت لسه عملتش لايك صح؟ انا متاكد، ولا اشتركت في القناه ولا عملت شير ولا اي حاجه، بس اعمل دول وكمل معايا الفيديو ابو الصحاب عشان يساعد ان الفيديو يوصل عدد كبير من الناس. الخبر، الناس اللي كانت بتقول لي انت ليه ما اتكلمتش على رضا سليم والمشكله اللي عاملها النادي الاهلي، ما عنديش معلومه، يعني الاجتهادات كل واحد بيجتهد، ما فيش مشكله، ما بيبقى عندي معلومه تجاه حاجه بطلع اقول ما عنديش فبسكت، مش لازم اقول لك ما عنديش، ما بيبقاش عندي خلاص. رضا سليم اللي انا عرفته في الوقت الحالي في اللحظه اللي انا بكلمك فيها دي، ان رضا سليم عايز يطلع بعرض كويس بنفس المقابل اللي بياخده في النادي الاهلي، ايا كان بقى النادي ده جوه مصر او بره مصر. يعني لو خد نفس المقابل اللي الاهلي بيديهوله بره جوه هيطلع تاني يوم. دي المشكله، والاهلي الناس اللي مش عارفه الاجانب عنده كاملين. فرضا سليم رجع من الاصابه، وفعلا رضا سليم لاعب كويس كمان، يا ريت ده يبقى كواليتي، يا ريت كنا جبناه. يعني انا ما اعرفش ليه ما بنقدمش عروض للاهلي. يعني انت لو رحت كده لاحمد عبد القادر فاضل له سنه، انت جايب محمد اسماعيل ما يقرب 50 مليون، هو 42 43، في ناس تقول لك 45، بس انت جايب محمد اسماعيل برقم كبير اهو. فيها اما كنت تروح مثلا لعبد القادر وتروح للنادي الاهلي كده تخبط عليه، انا هعرض عليك مثلا 30 مليون، الاهلي يقول لك لا قليل، تقوم موصلها ل 50 مليون. الاهلي مش هيبيع لك عبد القادر ب 50 مليون؟ يعني انا شايفه رقم محترم في عبد القادر ب 50 مليون، والاهلي اصلا كده بدل ما يقول لك هيقعد لنهايه الموسم ومش هستفاد منه، لا ابيعه. فليه ما نخبطش؟ ليه برضك ما تخبطش على الاهلي كده وتقول له انا عايز رضا سليم؟ جرب، يعني فيها ايه؟ ده انت حتى كمان كاول مره في التاريخ الزمالك يخبط على الاهلي وياخد منه الصفقه، هتبقى تتبروز. نجرب. عموما ان صفقه رضا سليم طبعا عامله قلق في النادي الاهلي، علشان بكل بساطه القيد قرب يقفل، وفي نفس الوقت الاجانب مكتمله، ولو القيد قفل وهو على ذمه النادي الاهلي ممكن ياخد عقده كامله من النادي الاهلي. فالاهلي دلوقتي بيدور له على، يعني بمعنى اصح، نادي يشيل جزء والاهلي يشيل جزء في الاعاره بتاعته. يعني الاهلي بيدور في الحته دي ان رضا سليم يطلع اعاره. دي المعلومه اللي عندي جيت قلتها لك، مش قصه بقى ما بتتكلمش ليه، ما بيبقى عندي معلومه بطلع اقولها. ونيجي للخبر اللي بعد كده في نادي الزمالك. دوحه نزل تويته زي ما انت شايف قدامك كده، ابا دوحه حلو قوي. لم افهم هذه الضجه المثاره حول احمد فتوح كابتن نادي الزمالك، فعقده ممتد والراجل عاشق لنادي الزمالك قوي، عاشق، لا ولا بيرشام، ما عليه. وانا لست من مع عارض او بيعه، حتى لا نبكي على اللبن المسكوب، نفسي انا اللي اسكب عليك لبن وطازه. فهو بالاضافه الى كونه كابتن نادي الزمالك والظهير الايسر، فهو الظهير الايسر ايضا لمنتخب مصر. واشكركم، انا نفسي اشكرك شكر كبير قوي، بس يعني احتراما للمشاهدين مش عايز اشكر من مناخيري. قلتها قبل كده، حلين ان فتوح ماسك عليكم صور وفيديوهات وانتوا بلابيس، لا اما مازوخيين، ممكن مازوخيين، لا اما امر بقى دي جديده بقى، لا اما امر من ابا دوحه، وابا دوحه بيدفع، وابا دوحه اما بيدفع ما حدش نفذ كلامه بيطلع يعايرهم، يا لباليبو البوكسر بتاعك ده اللي جابه لك بيطلع يعايرنا بيه، فهننفذ كلام ابا دوحه وخلاص والموضوع هيخلص. بس انا عايز افهم بس فتوح يعني عامل ايه؟ يعني مش للدرجه دي. الراجل فاضل شويه ويطرطق، والله حرفيا راجل سهر وساب المعسكر وتسبب في وفاه حد، كلها اقدار بتاع، عمل مبوكات غريبه، واحنا طف يلا فتوح يلا طف، اديك اعمل اللي انت عايزه ولا فينا. لا حول ولا قوه، مش عارف بيحصل لنا حاجات، ولما بيحصل الكلام ده اطلع اتكلم انا مأجور على مش حلو، انت مزوخي اعمل اللي انت عايزه، كل الدعم الفتوح انت مزوخي والله. ونيجي للخبر اللي بعد كده في نادي الزمالك، وممكن يبقى في الاهلي. بتقول ايه يا اخي؟ زي ما انت شايف الخبر اللي قدامك، كوره بلس بتقول لك هناك عرض سويسري وصل للزمالك لضم محمد السيد، والزمالك يرفض التفريط في اللاعب وينتظر عقد جلسه معه بحضور والده ووكيله لتمديد تعاقده. عرض سويسري
يعني الكابتن عادل القيعي واخد كورس سويسري. خرشوه ولا هي يا حبيبي اللغه دي مش عارفين، بس هو خرشوه حمل اما بيتنونوا معاهم. المعلومه الحقيقيه في موضوع محمد السيد لحد اللحظه ديت، انا بقول لك مصدر يعني، لحد اللحظه ما فيش عرض وصل رسمي لنادي الزمالك، مع احترام الكره بلس، ما فيش عرض رسمي وصل لنادي الزمالك. اللي انا عارفه ان في جلسه بالفعل ما بين جون ادوار ومحمد السيد وحسام عبد المجيد الفتره اللي جايه، بس محمد السيد بيحاول ياخر، ما بعرفش، ماليش علاقه بقى ما اتكلم مع مين، هو بالفعل اتكلم بس عايز ياخر الموضوع، عشان برضو محمد السيد شايف ارقام كبيره واللعيبه بتاخد ارقام كبيره، فشايف يعني ان هو يستحق ياخد رقم، مع انه هو لسه ما حطش رجله، بس هو شايف دي. فعموما لحد اللحظه دي ما فيش عرض رسمي لمحمد السيد، وفي نفس الوقت لسه ما مددش تعاقده مع نادي الزمالك. نيجي للموضوع اللي بعد كده عشان يضحك قوي. زي ما انت شايف التصريح اللي قدامك، عدد كبير جدا فوق ما يتخيل من جمهور الزمالك اتفاجئ ان جون ادوار مصري مش اجنبي. الناس مش عارفين هي بتدعم مين، حملات ممنهجه ومدفوعه اقنعوا جمهور الزمالك بدعم شخصيه الناس ما تعرفهاش. هو عموما بص، عشان كلامك بس هنرد عليه، ممكن بس مش زملكاويه، اهلاويه كمان، يعني محدش كان عارف ان ده اجنبي ولا ده مصري ولا ده حقيقي فعلا. عموما معاك حق فعلا، احنا عايزين اي حاجه طالما النادي يبقى كويس، احنا كجمهور محتاجين ان النادي يبقى كويس، واحنا جربنا اللي بيشتم، جربنا بشورت، جربنا اهو اجنبي طلع مصري، جربنا كل حاجه. فالحقد والغل اللي انا شايفه من بعض يعني لعيبه سابقين والراجل سيب التجربه، احنا هنشوف. انا كده مش مع قصه ان انا اجيب صفقات كتيره دي، مش معاه، قلتها كذا مره، الراجل اكل عيشه من ان هو يجيب صفقات ويمشي صفقات دي، اكل عيشه انه ياخد نسبه من الكلام ده كله، بس فكره الهجوم كده عمال على بطال واحنا لسه ما شفناش، يبقى في حاجه بقى. انتوا كنتوا مبسوطين بقى بالهرجله بقى، كنتوا مبسوطين بقى بالعشوائيه واللي ده ياكل حته وده، كنتوا مبسوطين من كده. فالراجل جه عنده نظام على الاقل، بيعمل حاجه وبيتحرك في صفقات، ساعتها هنشوف وهنقيم التجربه. بس الفكره نفسها فعلا جمهور الزمالك غلبان والله، وبيصعب عليها في بعض الاوقات. احنا محتاجين ننجح وخلاص. واحد بيشتم يلا احنا مع اللي بيشتم، واحد بشورت يلا، واحد اجنبي مصري يا اي حد يلا، المهم نقوم وننجح بس. فده دليل اللي احنا غلابه، احنا محتاجين بس نادينا يبقى كويس وخلاص. بس كده، وده كان الفيديو بتاعنا النهارده يا صحاب، اتمنى يكون عجبك. مستني بقى وجهه نظرك في الكومنتات على المواضيع اللي انا اتكلمت عليها، وتقييمك برضك بالنسبه لصفقات الزمالك تديها كام من 10. وقبل ما اقفل الفيديو، صوره منتشره لعلي معلول مع الصفاقسي ولابس شاره الكابتنه. جمهور الاهلي دلوقتي يا عم هات الكاميرا مع حد تاني. معاكم حق. اسطوره علي معلول، والتوفيق ليه بجد يعني. من القطع في افريقيا مش هتيجي يعني، في قطع كده نادره منهم علي معلول، مش هيجي زيه تاني. وكالعاده بقى بالصحاب، مستمر بدعمك بعد فضل ربنا علينا، نقدر نوصل فيديو 10000 لايك، نقدر نتفاعل ونشيره ونشترك في القناه وكده، نقدر نعمل كل ده زقه معايا يا ابو الصحاب علشان نستمر معاك ان شاء الله كل يوم. وانا بقول كفايه كده، وان شاء الله نتقابل فيديوهات جديده، وسلام.